السلام عليكم احبائي، كي راكم دايرين؟ غاية نتمنى تكونوا بخير نتوما والعائلة تاعكم. صلوا على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الف صلاة وسلام. مرحبا بكم احبائي في قناتي مطبخ تدابير ساره. شيرة هنايا مع الصباح، اصبحنا واصبح الملك لله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هنايا مع الصباح كانت خاصتني القهوة، الحمد لله قهوة راها عندي، جبتها من هذيك الطاولة اللي ندير فيها المواد الغذائية. ان شاء الله الاخوات اللي التحقوا بالقناة ما يعرفونيش كنت ندير زعما في قناتي الاولى، دوك partager معاكم نقول لكم مرحبا بكم، اسعدني وجودكم كثيرا. ما تنساوش تشتركوا فضلا وليس امرا، وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم مني كل جديد. ديروا لنا البصمة البنات الله يخليكم. هنا direct رحت درت البراد تاعي، درت فيه شوية تاع ما اسما نشربوا. هذه هي، انا نبغي هاد الخلاطه قهوة كيما نقولوا اللي خلطوها بالمغرف، هذه هي. ما نبغي presse، ما نبغيش هذيك تاع الصفايه، كاين اللي يبغي يدير تاع الصفايه ولا الشبكة ما على باليش، انا نبغي غير هذه البنات. تعجبني هاد العفسة قهوة من تطلع كيما هاك وريحتها شي نقول كل مليت تحل الراس. هيا هنايا حطيت السني وغادي نجبد الفناجين، غادي نجاوب على الاخوات اللي قالوا لي ساره قيساش تنوضي. شوفوا البنات، انا راني نوض على 7، الزوج تاعي يروح يخدم، ايا نشرب معاه القهوة، وخطرات ما يخدمش كيما الجمعة السبت هذه ما يخدمش، كاين ايامات ما يخدموش فيهم كي تكونش السلعة. هذه هي. ايا البنات يقعد معايا، هذه هي البنات. غادي نشربوا دوك القهوة وغادي يروح لل marché ولا السوق، كل واحد وكيفاه يقول له. مع الجمعة وكاع يحسن العوشه باغي يروح الحمد لله. كان جاب لي الحليب وجاب الكاليطه كما كنتو تشوفوا، كل خطره وكيفاش. هذه هي حباباتي. الحليب déjà راني نفيض فيه، ما وريتش لحباباتي وريتكم القهوة ديك العفسة تعجبني من تجي طالعه. بالنسبة للاخوات اللي قالوا لي ساره يعني تعجبينا ومنا وكاع، نقول لكم الشيرات ربي يحفظكم يخليكم ليا. وهاد الاخت قالت لي تعجبني ضحكتك، نقول لك يا عمري ربي يحفظك. نتوما تاني البنات والله تعجبوني، malgré ما نعرفكمش بصح بالتعليقات تاعكم تعجبوني حبيباتي، ربي يخليكم ليا. شكرا على هذيك التعليقات اللي تدل على الاخلاق تاعكم، طيبة قلبكم. هذه هي البنات، كل واحد وكيفاش البنات، راني نقول لك كل واحد وتربيته. هذه الحمد لله ناس ربي عطاني ناس يعني ما نعرفهم ما يعرفوني بصح يبغوني، الحمد لله اللي ربي حبب فيا خلقه. نقول لكم روحوا شيرات، اي دعاء اي حاجة راكم تقولوها لي ولكم بالمثل، الله يعطيكم ما راكم متمنين ان شاء الله. بالنسبة بغيت نقول لكم واحد يعني نتمنى تدعوا الاخت ام عبدو، راني قريت التعليق تاعها قالت لي راني مريضه راني في حاله، نقول لك ربي يشفيك حبيبتي طهور ان شاء الله. صبري حبيبتي واكثري من الدعاء والاستغفار، وما تنساوش الشيرات تدعوا لها ربي يحفظكم. هنايا الشيرات غادي ن partager معاكم الخضرة اللي جابها الزوج تاعي مع الاسعار، يعني ما جابليش خضرة بزاف. شكون اللي تعرف هاد الحلوة تاع السوق يقولوا لها البنات؟ هنايا لازم كاين الحلوة تاع السوق خطره على خطره يجيبها. هنايا بالنسبة للقزبر انا خلعني قزبر قضبه هذه صغيرة ب10,000 10,000، ورانا رايحين مانيش عارفه. النعناع البنات سامين، بالنسبة للمعدنوس سامين، مانيش عارفه قال لك راه مفقود القزبر تاني ماش كاين منه بزاف. بالنسبة للبصله الحمراء راها 3500، يعني اللي تقدر تخزنها يعني ديرها غير في الكوزينة هكا، ولا عندها كيما نقولوا بلاصة تخزن فيها تشريها ديرها، خاطرش على يطلع السعر تاعها في المشتى. كاين طوماطيس هذه رقيقه تاني جابها 8000 normalement الكيلو، راه جايب لي 3 كيلو. بالنسبة للبطاطا 4000 البنات تاني راه جايب لي 3 كيلو. ولقى الثوم، هاد الثوم كاع هاد ال sachet ب 20000. دوك ان شاء الله نوري لكم كي غادي ندير له باذن الرحمن، نسحقو خصوصا في المشتى مع البقوليات وكاع كيما تعرفوا اللوبيا والعدس يبغوا والثوم عفوا والروز يبغوا الثوم. ليق نغلط انا ليق. شوفوا الشيرات بالنسبة للخيار راه 10,000. انا هاد الخطرة خرجت مع ولدي هوت تحت من شريت les affaires، اخلعت سمعت فيه واحد يقول لي 15000 15000 على 15000 ولد عمي خيار كاع 15000 شو ولا هذا ورانا رايحين. ايا البنات تاني الدنجال ولا بانيجال 8000 كيلو بصح شباب ما شاء الله. غادي ندير لكم واحد الوصفة بالباذنجان اللي ما يبغوش الزيت ويضرهم، ما تامنوش عقلكم الشيرات كي يجيبني ان شاء الله ندير لكم هذه الوصفة ون partager ها معكم. الكروطه 10,000. بالنسبة لهذا الفلفل الحار هذا ما حار ما والو، الزوج تاعي من يشرى قال له حار، قال له ديروا غادي كاين هذا يشلفط ما يشلفط ما والو يا فلفله ما كاينش كاع مصداقية والله العظيم. المهم يفيتو السلعة تاعهم البنات. هذه كاع sachet ب 8000، انا كنت درته هريسه ايا بصح من فلفلايه ما عجبنيش غادي نقول لكم الشيرات. هنا رحت direct قلت ندير الطعام، درت في القدرة كيما كنتو تشوفوا شوية تاع شحم كان عندي، اللي ما يبغوش يديروا شحم ما يديروش، انا نبغي البنه تاعها هكا تطلق في الطعام. درت واحد ال morceau تاع الدجاج. ما كثرتش، هاكو عارفين بلي الدجاج راه غالي. الله يكون في العون حباباتي، نسلكو ونعيشو كما بغى علينا ربي، وندعو ربي سبحانه يقلع علينا هاد الغلاء، والله الله يجيب الخير برك. شوفوا البنات هنايا درت حبه تاع بصل، زوج حبات تاع طوماطيس كما راكم تشوفوا، كانوا عندي هاد زوج حبات تاع طوماطيس. درت الكابويه تاني كانت عندي ولفت، وهاد الحبة تاع بطاطا، يعني الصوالح اللي كانوا عندي بديت نستعمل فيهم. ودرت تاني الكابويه الحمراء كما شفتوا، درت الحمص. هنا غادي ندير شوية تاع ملح كما راكم تشوفوا حبيباتي، وندير وحده تاع jambon مكعب. اللي ما تبغيش دير jambon غير ما ديرهش. الحمص انا راني مطيباته شواله، خليته شوية زعما قاصح باش يزيد يطيب مع المرقه. درت شوية تاع زنجبيل، شوية تاع كمون، انا ندير فيه الكمون، حنا في دارنا ما نديروش فيه الكمون، بصح كي وليت ناكلها كيما نقولوا عند عزوجتي ولا يعجبني ديك البنه تاع الكمون فيه، وليت نديرها تاني. الزوج تاعي بغى فيه الكمون. درت شوية قرفه، ما عنديش قرفه عود درتها مطحونه. وندير شوية تاع كركم للصدق والمصداقيه، ما عنديش الكركم، درت شوية تاع زعفران، ما نبغيش نكذب على خواتاتي، انا انسانه جدا صريحه. هنايا عندي ملعقة تاع طماطم مركزه، والطعام كل واحد وكيفاش يديره، انا كل خطره وكيفاش تبان لي ندير له، ما نكذبش عليكم البنات. ان شاء الله كاين وصفات نبارطاجيهم معكم. بالنسبة للاخوات اللي قالوا لي حطي لنا هذوك الوصفات اللي درتيهم لنا في الجدول الوجبات الاسبوعي، دوك نحط لكم. والله يا البنات تامنوا راهم كاينين، غادي غير نخدمهم ندير لهم مونتاج ونحطهم لحباباتي. déjà راني وصفه تاع السوفلي راني دايرتها، دوك نحطها لحباباتي باذن الرحمن. هنايا الطعام كما راكم تشوفوا هذا تاع الرحمة مليح ما شاء الله، غير شريه حبيبتي، لقيتيه طريقك غير شريه، يدير 9000 هايا ومليح ما شاء الله، يغرم وما يتعجنش. البنات هنايا كما كنتو تشوفوا انا غير شللته، ماشي شللته غير نفخته، هذا ما كان، رشيته بشوية تاع ماء وملح، شوية تاع زيت هايا باش ما يتعجنش. ايا وقعدت نحل فيه بيديا كما راكم تشوفوا. ومن بعديها مرقت القدرة، لاخاطش نفس القدرة اللي غادي ندير فيها انايا الروا تاع الطعام هي غادي نفور فيها. كان نكثر عليا انا هذاك الدرداخ وهذوك الماعين، نتنرفز الشيرات ما دوم ماعين بزاف، نبغي غير وحده هكا نخدم فيها. خطرات obligé عليك تكثري، هذه هي. انا نقول نضرب عصفورين بحجر، غاية ندير الروا من التحت والطعام يفور من الفوق. راني شوية زيت اللي تعرفي العبر تاعك ليشان، ما ديروش الشيرات على ديك السباله قلعتها لي هدى دوك يصنعها لي الزوج. كما كنتو تشوفوا هنايا الطعام تاعي من بعد ما وجد، واش نقول لكم الشيرات جا بزاف بزاف بنين. واللي وصلت لهذا الفيديو نقول لك حبيبتي ولا الشيرات ربي يخليكم لي يعطيكم بركة وتوني ان شاء الله. ما تنساوش ديروا لنا البصمة وتبارطاجوا الفيديوهات تاعي مع الاصدقاء نتاعكم باش العائلة تاعنا تزيد تكبر. هيا نقول لكم ربي يحفظكم يعطيكم ما راكم متمنين ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه.